جاي اشوف سيارات سيدي، جاي تقدم علينا سيارات مال العصابات الارهابية. شلون؟ والقرآن سيارات رجل ايش كبره جاي تقدمون علينا. تكريتي، احمد، اخذ الهمر، رجع على الحصن، رجع رجع، رجعوا رجعوا على الحصن بسرعة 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 بسرعه. يلا تكريت، اصعد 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 اصعد. سحبوا، يلا سحبوا بسرعة. جاي تقدمون علينا واحد، دول ايش قد عددهم؟ واحد، اثنين، ثلاثة، على أربعة. ال gunner، على ال gunner. روح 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 روح. سيدي، ايش تسوي؟ ارميهم لو لا؟ لا، انتظر، خلينا نشوف شو يبدو، انتظر. من جوال العمليات، عيني على العصابات جاي يتقدمون علينا. والله رحت كبير سيدي. ما دام لحد الان ما رموا، لا تشتبك وياهم. سيدي، خلينا نشتبك، ذولي ما لهم امان. انتظر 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 انتظر. ما لهم امان. انتظر. توقف! بابا، أشوف توقف، علامة راح أرميك. كبيرة. توقف توقف. سيدي، والله ما لهم امان. رجعت على الحصن. صحيح. دير بالكم، دير بالكم. هذا نزل، يمكن كبير مالهم هذا. هذا اميرهم. ايه. جاي تقدم علينا سيدي. انت شنو، تحضر بس لا تشتبك. تمام سيدي. توقف هنا، توقف هنا، لا تقدم، لا تقدم. تقدم إليه. ايش تريدون؟ تقدم إلى هون. سيدي، تقدم منا؟ خلينا نسمعهم، اجي اسمعهم من اني. تمام، نزل السلاح. نزل سلاحك. ما خايفين منك ليك. انت اسكت لك، مو تملي علينا. ايش عندكم جايين هنا؟ أنا أحذرك، سلموا لنا موقعكم وسلموا أنفسكم. شنو، ايش قلت؟ سلم لنا الموقع وسلموا أنفسكم. يعني تريد نسلمك المخفر ونسلم نفسنا؟ سلموا نفسكم. تمام، هاي راح نسلم نفسنا. وزين، شنو الضمانات انه احنا بنصير احياء؟ سوف تتعرضون إلى محكمة، وبعد المحكمة القاضي سوف يحكم. با اقول لك على شيء، لا انت ان شاء الله لو تجيبون الصحراء تملوها بعينها ارهابيين مثلكم، ما نسلم نفسنا، افتهمت؟ لا يجب أن تكثر تنسحبوا من هنا. بالكلام. خاب تتشبك. لك شب. انسحبوا من هنا. تشب لك، لا. اسكت لك. ايش تريدون سووا سووا، باعوا، انتوا سحبوا نفسكم ورجعوا، افتهمت؟ إننا نحذركم. جاي يجب تلعبون أن بعداد تسلموا عمرك لك. أنفسكم وتسلموا الموقع. لا انت ولا 10 مثلكم يهزون شعره بينا. وسلموا أنفسكم. اها، يعني لك تريد والله نموت نموت، والله ما نسلم نفسنا. User كذب. joined انت your انت channel. ويا هاي اللي وياك. الموت فسوف تموتون، لا تخافوا. نموت؟ إذا سلمتم أنفسكم أو لم تسلموا أنفسكم سوف تموتون. okay، يعني تريد نسلم نفسنا، مو؟ سلموا سهلة. نفسكم خير لكم. سيدي، خلينا نسلم نفسنا، تعال تعال. لا لا، هسه راح اروح اجيب لهم الهمر همين نعطيها. يلا يلا، راح نسلم نفسنا، يلا هسه جايكم، راح نسلم نفسنا. نحن ننتظركم. هاي خلاص سيدي، احنا هم ذول ابطال. وينك؟ جاهز سيدي؟ اي لا، جاهز جاهز اني، خلي يولون. اول ما اقول واحد، اثنين، ثلاثة ندار عليهم نعبر التلة. واحد، okay. اثنين، ثلاثة. شو صار طيب؟ سيد، صارت رمي ابو سيد، صار. يمنا رمي، يمنا رمي، جاي نشبك وياهم. سيدي، ارجع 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 ارجع، لازم الدوشك، ارجع. انسحب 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 للمخفر، انسحب. راح نسحب، بس اوقف اوقف. عموم. حرقتها حرقتها سيدي. جاهز؟ راح نسحب عليكم، ارمونا ارمونا، كفرونا كفرونا احمد. واضح، انسحب انسحب. كفرنا انسحب، للمخفر. انسحب. ترى اعداد ضخمة جاية وراهم، اعداد ضخمة اكثر من 50 سيارة. ترى نادي على العمليات اليوم، نحتاج دعم. انسحب للداخل. افتح لي الباب، افتح لي الباب، افتح لي الباب، افتح لي الباب بسرعة بسرعه، تعال افتح لي الباب. ترى اعداد ضخمة اكثر من 50 سيارة. كنا خرا كنا خرا. من جوال العمليات، من جوال العمليات، ترى احنا محصورين بالمخفر، محصورين بالمخفر، نريد اسناد. قطع رمي، قطع رمي شباب. كرر كرر نداء العمليات، كرر نداء العمليات. من جوال العمليات، من جوال العمليات، محصورين بالمخفر، نريد دعم. جاي تقدمون، جاي تقدمون، جاي اشوفهم، جاي تقدمون. يا الله شباب، لا حد يرمي، لا حد يرمي، لا حد يرمي. لا ينرفزوكم، لا ترمون، لا ترمون، لا ترمون شباب، احتفظوا بالطلق. بدأوا يحاصرونه. الجوال العمليات، بالجوال العمليات. سيدي تقدموا سيدي. جاي اشوفهم، جاي اشوفهم. جاي اشوف سيارات من ورا جاي تجي. اعداد جدا كبيره. جاي تقدمون علينا. يا الله العمليات يا معودين. توقفوا توقفوا، لا ترموا. أوقفوا. شباب لا ترمون، لا ترمون، لا ترمون، لا ترمون، لا ترمون، لا ندير بالكم ترمون. ما نريد نخلص طلقنا. وقف هاي السياره، شو تقدم؟ تسلمون نفسكم أو نقاتلكم. يطلب من عندنا نسلم نفسنا. تسمعوني؟ ابن افتهم، هاي نموت هنا وما نعطيهم شنو. تسلمون. سيدي نموت وما نطيها، بس شو نسوي هسه؟ العمليات ما ينادون علينا ونحصرنا. عندنا نقاتل عندنا بالموجود. سيدي تحاول تحكي وياها تلهي. هل تسمعوني؟ اسمعك اسمعك. هل ستسلمون أنفسكم أم لا؟ والله لو تموت ما نعطيك منها شبر. هل أنت متأكد؟ نعم متأكد أيها الخائس، ما نسلم روحنا أبدا. تكريتي تعطي مجال للضابط سيدي. أعطيكم مجال أخير. سيدي. هل ستسلمون أنفسكم أم لا؟ قول قول. نطلب منا وقت، نقول له 5 دقائق نسلم نفسنا، نريد وقت على الاقل يجونا دعم، يجينا شيء سيدي، ما عندنا سلاح. انطيني وقت حتى شويه بس، لان وضع هذا حرج، ما اقدر انطيك جواب حاليا. سيدي بدها تعداد وتزداد لديك ترى. دقيقتان، إن لم تسلموا أنفسكم سوف نقتحمكم. يلا بشولي بشولي يلا. 5 دقائق، 5 دقائق وننزل نسلم نفسنا لكم، ماشي؟ تمام. سيدي. انسحبوا للخلف. كرم ذاك العمليات، كرم ذاك. جاي نادي على العمليات، ما جاي يجاوبوني سيدي. من جوال العمليات، من جوال العمليات، من جوال العمليات، تسمعني؟ سيدي راح نتكتل هيك، راح نتكتل. باعونا، باعونا الجيش، باعنا سيدي. المنادى على عمليات، على عمليات، اسمعك عالي واضح. يا باب العمليات، ترى محاصرينه الارهابيين، محاصرينه. موقعك يا بطل، موقعك، الاحداثيات، الموقع. احنا بمخفر القائم، بمخفر القائم الحدودي. اصمد يا بطل، الامداد كلش بعيد عليك، اصمد اقل شيء الى 4 ساعات 5 يلا يوصلك الامداد. يا 4 ساعات، 4 ساعات مستحيل نصمد. بارك الله بك، اقرب موقع عليك هو يبعد 80 او 90 كيلو متر، شو راح اوصلك؟ عندكم طيران؟ دزونا طيران يا اخي. غير صحيح، طيران ما متوفر حاليا، كله بالاجواء. سيدي الحال شنو؟ بعد 3 ما دقائق. والله الوضع انتهت خير والله. المهلة، ماذا لديكم؟ يابا افتهمنا، نضي كل شويه مهله، اعطينا مجال. سيدي نقاتل، ما عندنا حل ثاني. جالس صوت سيارات جاي يتكاثرون علينا. ايش بيك؟ فخارته ايش بيك؟ كل عقلك ننطيها، ايش بيك انت؟ سيدي شو نسوي؟ هاب هي موته واحده لو موت يعني، ايش بيك انت؟ احمد خليك انت جوا هناك، تكريت خليك ويانا، الزم لي الباب لا تخليهم يدخلون، okay؟ والله ما اخليهم يدخلون باذن الله. سلموا أنفسكم، انتهت المهلة. شوي الباب حصنوا، حصنوا الباب زين، حصلوا حتى البوابه يقدرون شباب، حصلوا البوابه. واضح. خلوا- واضح. خلوا أنا الهمرات، بالبوابة خلوا حاليا. بوابه سيدي، بعد اعداد. لا تريدون التسليم؟ شوف سيدي الاعداد دي ورا. جاي اشوف الاسناد مالهم كلش قوي. من جوال العمليات، اقسم بالله اذا ما توفروا لنا دعم بسرعه ترى نتكتل. شو شو سيدي؟ ما عندنا غير حل فقار، ما نقدر نعطي هذا الموقع. هذا شال RPG. ما الذي حدث معكم؟ لا، احنا ان شاء الله هذا المكان بيه كلش حصل قوي. حاوطوني. انتهت المهلة، سوف نتقدم عليكم. سيدي نشتبك؟ يا رب. ما عندنا غير حل فقار، ما عندنا غير حل. يلا شباب نقول يا الله. يا الله. خليهم يضربون، عقفوا، لا ترمون لهم، لا ترموهم، لا ترموهم، لا ترموهم. حافظوا على العتاد. حتى لا نبين خايفين، okay؟ حتى لا نبين خايفين، خلي يضربون، خلي يضربون، لا تطلع راسك تكريتي. عددنا قليل، احنا عددنا قليل شباب، لا تطلعون روسكم، عددنا قليل بالعقل، نخليهم يرمون براحتهم، يتقدم نطقه. شباب لا تخافون ترى كلش محصن. هذا اللي على اليسار جاي يغطي لهم، جاي شوفه؟ هذيك مال الاقتحام، اجت سرية الاقتحام، جاي شوفوا هذيك. اوه بعداتهم سيدي. سيدي هذا. اوه راح اضرب اول سيارة، ماشي سيدي؟ حافظوا. اول ما اقول لك اطلع ارميلي ارميلي، okay سيدي؟ غطيني. okay. 1 2 3 ارميلي. تقدموا تقدموا. اوه كفو كفو كفو. ردوا علينا، ردوا علينا، ردوا علينا. اهدى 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 شباب اهدى، لا تخاف لا تخاف لا تخاف، يريدون يخوفوك، لا تخاف، okay؟ دير بالك. جاهز سيدي؟ جاهز؟ 1. طيب بس خل اعطيني المجال، اعطيني المجال، اعطيني المجال. دير بالك سيدي. يلا يلا، انا جاهز، انا جاهز. توكل توكل يلا. 1 2 3. ضربتها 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 سيدي، ضربتها، حرقتها حرقتها حرقتها. جاهز سيدي؟ بطل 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 بطل. تكريتي تكريتي. دير بالك دير بالك دير بالك. بالجوال العمليات، بالجوال العمليات، جماعتنا ترى جاي تقتلون. يا رب. سيدي انا بالاسفل ما اقدر اصمد بعد اكثر، ما اقدر اصمد اكثر بعد. سيدي صارت قوية؟ لا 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 بسيطة بسيطة. الى بيجي هاي لو تقتلون. يا رب يا رب. راح احاول اضرب المصفحة هذيك. حاول حاول. بيها بيها بيها. حرقتها والله حرقتها. اوه راح استهدف هذا البعيد. سيدي يابا من جوال العمليات، من جوال العمليات، نحتاج اسناد، نحتاج اسناد. شباب شباب انتبهوا على العتاد. دير بالك دير بالك، كفو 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 يا بطل، كفو كفو، دير بالك. هاي سيارات مفخخه ترى جاي تزرع علينا. سلاحي بدا يحشر سيدي. سيارة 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 سيارة. هاي سيارة سيارة، شايف؟ شايف شايف. دايما يريد يعبر، يريد يعبر علينا، يريد يعبر علينا. عالجه عالجه عالجه، انطلق عالجه. تعال تعال. عالجته عالجته عالجته. ابطال والله ابطال شباب، ابطال. حاول نصمد، حاول نصمد. هذا جاركم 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 بالشارع. هذا قدامك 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 قدامك. ورا ورا السيارة، ورا السيارة، ورا السيارة، ورا السيارة. بديت اخلص، خلصت عتاد. يابا عمليات عمليات، بدينا نخلص عتاد. ما اعتقد نصمد. قول يلا قول يلا، ابطال جماعتنا ابطال. والله ما نصمد سيدي. شباب شباب من الابطال، شوي العتاد على كيفكم وياه حتى يكفينا. شباب العتاد سيدي، خلي يرمون خلي يرمون خلي يرمون خلي يرمون، خل هدي خل هدي، هدوا هدوا هدوا. دير بالك دير بالك دير بالك. نعم نعم نعم. من جوال العمليات، من جوال العمليات. اجت موجه ثانيه، موجه ثانيه. يابا ما تشدونا، هاول هنا، هاول منا، نربع عليهم. سيدي قاعد عالج قايد. شفور من شنو؟ هلا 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 هلا، كنا خرا. سيرجع شوف الاعداد. يابا من جوال العمليات ترى راح نتكتل، راح نتكتل، خلص خلص طبونا. سيد الحل. نبقى ما صامدين بينا ان شيء، شاء الله. قرر نبقى نقاوم لحد ما يعني نشوف. صامدين صامدين صامدين. ما عندنا اصابات جوا. شباب صامدين جوا؟ صامدين صامدين. خليكم أبطال، خليكم أبطال. ابطال. جاي عالج جاي عالج انا جاي عالج بالكذا. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. سيارة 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 سيارة. وين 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 وين؟ على الساعة 12. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. ضربتها ضربتها. ما صار بيها شيء، ما صار بيها شيء. عالجت عالجت عالجت. جو جماعته، جو جماعته. يا الله. اخلص القذائف اللي عندي. اخلص القذائف اللي عندي. لكن نيران كلش كثيفه. سيدي الحاج شنو؟ ما بينا حتى فقار بعد، لازم نبقى نقاوم، ما نقدر. سيدي ننسحب؟ سيدي خلينا ننسحب نترك المقام. لا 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 ابد ما ننسحب، نوقف ابد. لك فقار شلون تقول عوف المقر فقار؟ سيدي ايش راح تلقف علينا حرق؟ لك والله نموت وما نعوف المقر. سيدي خلينا نعوف المقر. ذاك واحد واحد جاركض جاركض جاركض. جاي يعبر جاي يعبر جاي يرجع جاي يرجع. شايفه؟ حشرت بنت القندرة حشرت. سيدي نحتاج هاون هاون هاون، ما نقدر نضربهم منا. احمد نزل لي هاون فوق. هاون. نزلني هاون فوق احمد. احمد محتاج هاون، محتاج هاون. لا هاون لا عمليات لا شيء. خلي ننزل لنا هاون فوق، تعال جيب لنا هاون، جيب لنا هاون. صار سيدي صار. خلصت الموجة الأولى ترى. انزل انزل سيدي، خلصت الموجة الأولى، خلصت. شوف هذا الكلب. سيدي سيدي انزل انزل، لا تشتم سيدي، لا بس انزل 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 انزل. ما اريد شقيتني شق سيدي. شيت شيت سيدي، تعال قرد. لك اعطينا مجال، اعطينا مجال. تقدموا. سيدي تقدر تربع؟ هذا الهاون تعال ربع لا عليه. لا لا انت ربع، انت ربع. ان شاء الله. يا رب. تكريتي تعال ربع لي، تعال ربع لي. جيتك سيدي جيتك. والله رميهم قوي. يا رب. ضربتهم. شغلهم هذا، شغلهم هذا. ما اقدر سيدي، ما اقدر. جا شوف الرمي. هاي شلقه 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 تضرب علينا شلقه. ضربتها ضربتها، حرقتها حرقتها حرقتها. اوت على بالي واحترف. جاهز؟ ربع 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 ربع. شوي بعد. بال page up، page down، اي page up، page down، okay؟ okay. بعد شوي، بعد، بعد شوي، بعد شوية. تقدموا، تقدموا. هاي جاي تقدم، جاي تقدم، جاي تقدم، جاي تقدم. دير بالك، دير بالك يا بابا. العمليات، ابو العمليات. هو ما عنده مصابين، عنده مصابين، عنده جد صواب. يا الله. سيدي، سيدي، صار الوضع كلش يعني نفسه نفسه يتكرر. يابا العمليات، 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 يا بابا العمليات. وين ابو العمليات؟ جاد قلبون، جاد قلبون، جاد قلبون. تقدم عليهم. شققتهم الشقق، والله شققتهم الشقق، والله شققتهم الشقق، والله شققتهم الشقق. سلموا أنفسكم، سلموا. من اليسار، من اليسار، من اليسار. شنو دخل؟ تعال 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 تعال. ابلع عليك، ابلع. كفو. هاي من اليمين، يمين. حرقت، حرقت. طبعا تلقاك، تلقاك. الصلاة على محمد. سلموا أنفسكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. المكان محاصر، سلموا أنفسكم. تعال تقدم انت، كبيرهم، كبيرهم. اذا انت رجال تعال، تعال بروحك، تعال بروحك اذا انت رجال. اخرج من موقعك. بخير، بقدر تقدم. خلصنا طلع سيدي، بقالي شاجور واحد سيدي، بقالي شاجور واحد. صعدنا فوق هناك ابطال. صار سيدي، صار، صار. بقالي شاجور واحد. يابا العمليات وينهم؟ توقفوا، توقفوا، اوقفوا الرماية. سوف نعطيكم مجال لتفكرون في تسليم أنفسكم. هل لا تسمعني؟ ترد، لا ترد، لا ترد، لا ترد، لا ترد، لا ترد، لا ترد. هذا منو جاي يرد؟ تسمعوني؟ كافي كافي كافي. كافي تكريتي، لا ترد، لا ترد. احنا نحتاج وقت. أوقفوا الرماية. نحتاج وقت. أوقفوا الرماية. ما راد عليهم والله. فكروا أن تسلموا أنفسكم. سيدي، عندنا واحد سيدي. عندنا جندي مصوب. صحيح سيدي، صحيح. وينه؟ وينه؟ منو صوب؟ جوا، جوا يم جندي احمد. نازل، نازل. لا، وقف لي. يا الله، لحوا. دير بالك سيدي، دير بالك. وينه؟ وينه؟ وين جوا جنوده؟ سيدي، جوا. احمد، احمد، ماكو وصل. احمد ماكو. احمد وينك؟ هل تسمع؟ جوا، جوا، جوا سيادة يا يم المقام. ما شايفه، ما شايفه. هذا قدامي سيدي، يم الهمر، يم الهمر. احمد، القندره فين؟ احمد يا جعش. اسمعك، اسمعك. لازم السحبه، لازم السحبه، لازم السحبه. سيدي، اصابته الظاهر جدا هاي مصطفى خطيرة. الصوب، مصطفى الصوب سيدي، مصطفى الصوب. سيدي، عنده جدي مصطفى الصوب. خليه، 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 خليه. احمد طب جوا، احمد طب جوا. خليه لك. عار جبان ام ذاك زربه. شو اسوي بابا؟ النيران فوقايه. خليه، انا راح اكفر لك وترجع للمقر، ماشي؟ شمر دخانيه من اليسار. طب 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 بسرعه. يا الله، بعد stop animation، الدنيا خرخيشن، بس يرسمن ربريشوي ربريوات. اوه، حشر بالقندر. هذا واحد على اليسار، عند بالك. توقفوا الرماية، توقف عن الرماية، سلموا أنفسكم. جماعتك هي توقف عن الرماية وجماعتك يفترون علينا. احمد طب، احمد طب، احمد خير. داخل. شنو هذا؟ داخل جوا. هل تسمعوني؟ أوقفوا الرماية. مو ابو خلد. سلاح زربه قام يابا. احمد، ترى هذا مو ضراط، انا ما يعجبني هيك. يعني امير، الامير امجد، تتبهون على هالشغلات. هذا وقعته وقعته وقعته. تسمعني؟ تسمعني انت؟ توقف عن الرماية، أنا أتقدم إليك. اوقف اوقف، خليني احكي وياك. سيدي سيدي، طولي مجال. فقار، ادخل داخل فقار. ما اثق بيه؟ اثق بيه لو لا شباب؟ لك فقار، انسحب، اقول لك انسحب، ادخل. تمام سيدي سيدي، بس ارمولي اول ما اقول لك حتى طب للبوابه، ماشي؟ احنا بظهرك، روح. كفر لي كفر لي كفر لي، خليني ادخل. كبرت كبرت، تعال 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 تعال. توقفوا، تحدثنا معكم، توقفوا عن الرماية. لن نتوقف عن الرماية. هاي جدي عنده كتل. لا تريدون التوقف سيدي عنده عن جدي الرماية كتل. وتسليم أنفسكم. لا. اي والله سيدي، عندنا جدي شهيد يابا. عمليات عمليات من جوال، العمليات من جوال، العمليات. لا تسمعون، عندنا جدي شهيد ووضعنا جدا يرثى له، وبدينا نخلص طلق، بدينا نخلص طلق، ومحاصرينه، محاصرين المخفر من كل مكان وعداتهم كبيره. وين الدعم؟ وين الدعم يا راودين؟ سلموا أنفسكم. اسمعك عالي واضح يابا، دعم نحتاج. لكن اذا كنت متوقف مكان تشويش بعد عليه صار لك ساعه، شنو الموضوع عندك؟ شنو الموضوع عندك؟ يابا محتاجين دعم، حاصرونا الارهابيين من كل مكان، ما جاي طول نفس. خلصنا طلق، خلصنا كل شيء، اعطينا شهداء. بس بارك الله فيك يا اخي، حاول تحصل عليهم واذا جاك طيب. يابا نحتاج دعم، نحتاج دعم، يرحم ربكم. اقطع رمي، اقطع رمي، اقطع رمي، اقطع رمي. اقطع رمي يابا، احتفظوا بالطلق شباب. لا، شو وصيناكم؟ احتفظوا بالطلق. صار سيدي صار. استغفر الله. جاي شوفهم جاي يركضون. باع باع، قردة قردة قردة، جاي شوفوا. لا ترمون عليهم، لا ترمون عليهم. ماكو كلش، يعني متمرسين. لقد يبلشوا انتهى الوقت. يتقدمون. هل تسلمون أنفسكم أم نقوم بالاقتحام؟ راح ننزل نسلم نفسنا، هسه نازلي لك. اخرجوا وأيديكم فوق رؤوسكم. ماشي ماشي، هاي راح ننزل ونسلم نفسنا. فقار فقار فقار. اخرجوا واحد حاول حاول تماطل تلو بالوقت، قل له الآخر. فد 5 دقائق، 10 دقائق ننزل. هو راح اقول له بس ثواني، 3 دقائق 4 واحنا نازلين لك ان شاء الله. انتظركم. تمام، اعطينا وقت بس، نحتاج الوقت حتى نقدر ننزل. هذا هو هذا الامير مالتهم الكلب، ما انقتل، كل هالرمي وما انقتل. لكن هم هذول ما اعرف، عندهم سبع ارواح، والله ما ادري شنو فيلمهم. ختل ختل، هو ورا، هم كلهم ورا، تقريبا بيهم 12 20 واحد خاتلين ورا هذا الساتر. تدري سيدي؟ شوف كل ساعه جاي يطلع واحد. سيدي، اطلب منك جاي امنيه. اشوف، جاي اشوفهم. سيدي، اطلب منك امنيه. شنو هو؟ اذا الله خلانا طيبين ان شاء الله وقدرنا نتحرر عليهم، نريد الامير مالهم نسحله سحل. قوم بي لك. سيدي، هاي امنيه سيدي. مو احنا يا امني امنيه لو كورك، مو حاصرين حصرة الكلب. ان شاء الله نقدر عليهم سيدي. عافيه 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 تكريتي، هاي المعلومات اللي اريدها. ان شاء الله نسحقهم سحق والله. ابعص روحي سيدي، ابعص روحي وخلي خشمي يطق دم. فقار، انت ايش بيك؟ ماكو شغلات سيدي، انت شفنا محصورين ماكين خرا. واذا محصورين نقدر لهم، احنا اربعه بس اعداد مربوقه. 10. انت تحبين تنحصرين، ما نحصروك شقوت نصين، تكيفين على مربوط مربوط. احنا عراقيين، احنا اهل الغيره. ما علي اهل الغيرة بالضراب، مو شوفوا محاصرينه 70,000 واحد برا. نقدر لهم، احنا اسود، احنا اسود، احنا نقدر لهم. قوي معنوياتك. اسمع صوت رمي من بعيد. استغفر الله. هل تسمعني؟ اسمعك اسمعك. انتهت المهلة، هل ستخرجون أم لا؟ بعد دقيقتين جاي ننزل، بس جاي ننزع ملابسنا، جاي ننزع ملابسنا والدروع. نازليكم نازليكم، راح نسلم نفسنا. نحن ننتظركم. سيدي اسمعك. راح افخخ نفسي وبس. شو تفخخ ابني؟ ايش سويت؟ سيدي افخخ نفسي، طبون للباب افجر نفسي بيهم. ها. اتكل عقلك، ايش بيك؟ لو نموت موت سوا، لو نعيش كل احنا. سيدي اسمعني، بال RPG، okay؟ اي. تعالي تعالي، بال RPG افتح لكم فتحه بالباب من ورا، ماشي؟ بالحصن وافخخ نفسي، انتم تصعدون تسحبون مني، انا من يطبون انا افجر نفسي بيهم. ها. لا فقار، شنو الحكي هذا؟ ما اقبل اني. سيدي على الاقل واحد يموت والبقية يعيشون، ولكن نموت. مستحيل نطي بيك، مستحيل. وهذا التصرف مو حلو، هذا مو لنا، احنا عراقيين. لا اله الا الله. انت جاية تحمي وطنك، هذا مو لنا، هذا الشيء مو لنا. تفخخ نفسك شنو؟ تموت كافر؟ حرام، موت شهيد مرفوع الراس. خاب تاكل ما تاكل خلا، وانا قضيتها بس اضرب جلخ مال ربريرو. جاء هناك فوق يستلمون الملاك يشقوني نصين. من عمليات الاجواء، كيف تسمعني؟ اسمعك سيدي، سمعك عالي واضح. ترى خلصنا شواجير، واحد عنده نص شاجور وانا عندي باقي بس 40 طلقه بالسلاح، والوضع كلش يرثى له، وبعدهم محاصرينه، وبعد دقيقة راح يسوون هجوم ثاني علينا. ما اعتقد راح نصمد سيدي، ما اعتقد. طينا شهداء والوضع جدا صعب. okay، احنا متوجهين لك، المسافة 1 كيلومتر. وصلنا لك، وصلنا لك، قريبين. قدموا الآليات يا شباب. راح تقدمون، راح تقدمون شباب. بعد 1 كيلومتر والجيش العراقي راح يجي يساعدنا يا ابطال. حاول حاول. حاولوا تصمدون. ان شاء الله نصمد ان شاء الله نصمد. صامدين صامدين. احمد. اسمعك. انت بطل مو؟ بطل سيدي. قيم ليك، روح الزم الساتر بسرعة. والله معنويات عالية. سيدي انا اقويكم بالمعنويات ان شاء الله. شباب ارمي طلقه طلق، لا ترمي هواي، لا ترمي هواي، خلي الشواجير تكفيك. صار واضح، صار واضح. المعمول به. لا ترمي لا ترمي. اول ما يهجمون راح يهجمون. يشتبك، خلي يشتبك فقار، لا ترمي انت. ثواني، صبروا صبروا. انتهت المهلة. خلي يرمون، خلي يرمون، خلي يرمون. اخي متوجه لك 500 متر. محتاجينكم توصلون بسرعه، بس عندك ال login بال TeamSpeak مو شغال صح. اطلع طب. هل تسمعني؟ اسمعك. هذاك هو الامير مالتهم سيدي، راح اضربه. okay، جا شوفون السيارة العلي صار هناك. انتهت المهلة. تعامل وياها بال RPG رسل. لا. صار واضح، صار واضح، صار واضح. واحد، اثنين، اوقف لي، اوقف لي، اوقف لي. ذولي هم، ذولي هم، ذولي هم. جاي شوفهم، جاي شوفهم. اشتبك. قلت لك خلوه يشتبك. بدأوا يسحبون، بدأوا يسحبون. اشتبك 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 يا بطل. تعال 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 حتى نضبط يا ابو العيون. الله اكبر، لبيك يا رب. هاي الجيش العراقي وصل سيدي. كفو، طبوا الجيش العراقي. كفو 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 كفو. بدأوا يهربون، بدأوا يهربون. جوك الاسود جوك. خلي يولون اي واحد يدز. خلاص انطلق سيدي، بقيت بس المسدس. كفو كفو، الجيش العراقي كفو. ابطال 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 ابطال، وصلوا وصلوا وصلوا، والله ابطال. سيدي سيدي، امنيتي امنيتي، هذا مالهم القائد، نسحله سحل سيدي. تقدمت تقدمت، انا تقدمت. والله. والله ابطال. اسمعني اسمعني، قدم حيدر. اسمعك اسمعك. جاي شوف هذاك جاي يركض جاي يركض جاي يركض، ذاك الامير مالتهم سيدي. حاول حاول تلاحقه، حاول تلاحقه، لا تضيع مجال، خليه. ذاك هو جاي يركض جاي يركض جاي يركض، اكو واحد ورا السيارة ورا السيارة. والله صرت بنصهم ما عرفتها. جاي يسحبون جاي يسحبون جاي يسحبون. كفو من الجيش العراقي. ملازم مخلد، ملازم مخلد، اسمعك اسمعك على الوضع. ملازم مخلد، ترى قدامنا قدامنا هذا جاي يسحبون. ان شاء الله ان شاء الله. أين ذهبتم؟ هذا يمي يمي، هم يمي يمي يمي، ترى ما يمي يمي، هذا واحد وراي وراي. عاش الطيران. حلو. هذا قتلته قتلته. انسحبوا انسحبوا انسحبوا، ذاك اخر واحد، ذاك اخر واحد. هذا قدامي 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 قدامي. حاول حاول اجيبه، حاول اجيبه. هذا قدامي واحد قدامي. سلم نفسك سلم نفسك سلم نفسك سلم نفسك سيدي، هذا قدامي، سلم نفسك سلم نفسك. وات، هذا ما يموت، هذا ما يموت ولا يسلم نفسه. يابا هذا لا يموت ولا يسلم نفسه. مات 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 مات. توقفوا، توقف عن الرماية، سوف أسلم نفسي، توقف. وين هذا؟ وين هو؟ وين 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 هذا؟ وينك؟ طلع راسك. ذاك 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 واحد، ذاك واحد ورا الساتر ورا رايح الساتر. علي رايح علي رايح علي رايح علي. توقف توقف، لا ترمي لا ترمي. كف كف كف، طبوا عليهم طبوا عليهم يا ابطال. هذا هو بصوب بصوب بصوب. توقف لا ترمي، توقف. بدأوا يهربون يهربون. خلصت طلق خلصت طلق. دير بالك سيد، دير بالك قدامنا، هم قدامنا. أنا أسلم نفسي، توقف لا ترمي. ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك بارك الله فيكم. ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك. سيدي بالصوب بالصوب. تحرك تحرك. توقف. حرك. هربوا هربوا خلاص، اقطع نار اقطع نار. هربوا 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 هربوا. أريد علاج، أنا متصاب. اسكت يا كلب يا حقير. تريد علاج يا كلب يا حيوان، تقدم. كفو ابطال صمد الحصن، والله ابطال والله ابطال المخفر. قلت لكم نيتي. تحرك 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 على المخفر على المخفر يا كلب. يابا هاي منو جاي مع الهمر؟ والله ابطال سيدي. هذا الجايرمي، هذا الجايرمي الكلب، الكلب هذا الجايرمي صار له ساعة، شنو قضيته؟ امجد انا شفت عزوز صوت وسده، امجد شنو قضيتك؟ سيدي ما جاي اشوفه سيدي. ها يا حيوان، المسافة بعيدة. نظفوا ورانا نظفوا ورانا. سوف تندمون سوف تندمون. اي تشيب لك تصمون كيفك انت، دقيقتين يسلمون. ايه وجيت قلت لك تندمون سيدي على تمشي. هذا، سوف تندمون على هذا الكلام. نندم على شنو لك؟ شباب لايكات لايكات، وصلنا 2000 like. شكرا على ال share معتصم شعبان، شكرا على اللايكات شباب. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ قلشت. جيبوه جيبوه. جايبي سيد. ايش راح نسوي بيك اليوم؟ ايش راح نسوي بيك؟ ما راح تسوون في شيء. جب واسكت. لا راح جب. نسوي، راح نحصرك، راح نضربك من ورا، راح نهاورك يا كلب. لا تستطيعون فعل هذا. لا نقدر، احنا قرر. تعال تعال هسه راويك ايش راح نسوي بيك. تقدم، قاعد تمشي فجأة، تقدم تحضر يعني. يضحك يضحك. تتعنزل، تقدم. خلوه يضحك هسه ورا البث راح يصيح. اي. لا تستطيعون فعل شيء. مو لا تخليني قدام تستطيعين. المتابعين. شباب تريدون ورا البث لو نضبي لو بالبث؟ كيفكم اختاروا. تعال جيبوا هالكلب ابو زرباي. والله ابطال المخفر، اقسم بالله ابطال. شنو هذا؟ هذا البرج العليم وقع؟ كنا خرا. ها جماعتك الفطايز جاي اشوفهم بالقاع. سوف يعودون، سوف يعودون، لا عليك انت بهم. يعودون ابو خيسه. ريحة الجايفه، ريحة الجايفه، ريحتك مصنه. امشي امشي خايس. انت ريحتك جميلة. طبعا انا ريحتي جميلة، اني ابن العراق، انت خايس جايف. استلم كلام. دير بالك، هاون هاون. هاي شنو هاي؟ طب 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 ما طب. الذي يحدث؟ هاي شنو هاي؟ امجد امجد حبيبي، امجد امجد بس فهمني جاي يصير. امجد امجد جاي يصير. امجد جاي، امجد افتح المايك ورد علي. مو يمنا، مو يمنا. مو انا والله، مو انا. هاي شنو هذا الرمي؟ سيدي من عنده سيدي. جماعتي. دخلوه دخلوه. اي رد علي، صار لي ساعة شفت مضرب. حبيبي مو هو side احمر، side احمر، وهم بوتات side ازرق. اي هذا ريموف وخلاص. سويتهم شلتهم. تعال جيبوه جيبوه. مو تبقى ساكت، بس قل لي اكو شيء صلحناه، لا تبرر لي، لانه من اشوفك ساكت يعني ما جاي تسمعوني. مو تقدر لا تجاوبني. قل لي صحح. تمام. جو لك، يلا تحرك يلا. طب جوا يلا. تمام تمام. شباب يسمع سوف حراسات هنا. تندمون، سوف تندمون على هذا الشيء. امشي انت، انت تمشي أمن أمن فجأة المكان، وتقول أمن سوف المكان. نندم. امشي انت تمشي فجأة وانت أمن يمنا. المنطقة. أنا خلص- مصاب خلص ولا عليه، سوف سوف تكونون تندمون، سوف أنتم تندمون. القتلى. اليوم جاي. انا ادوس الدوس جايف وخر من خايس. الشهيد، وخر من الشهيد. شلون تخليه يدوس على الشهيد؟ سوف أدوس. خلني سيدي، خلنا احط القبطي بنصه. لا لا هذا حسابه عسير هذا. يابا عوفنا هسه. نحتاج طيران يخلي جنود المفخر، لان كلهم تعبانين مصوبين وعندنا جرحى. استلمت استلمت. المخفر كله لازم ينسحب. شباب المخفر راح ترجعون على بغداد هسه، okay؟ تحدث الآن، ماذا تريد مني؟ هسه نقول جاب لك سكت. ايدك فوق راسك. ما أحطها. حط ايدك فوق راسك. لا. ما تحط ايدك فوق راسك؟ أنا ما أسلم. تمام. وقار عينك عليه. لا سيدي سهل، احنا القانون العسكري يمنعنا نرمي عليه لان هو حاليا معتقل عندنا. okay. وقارك اختصاصك استجواب، حقق وياه. okay. انت امير يا قاطع. القائم؟ ماذا؟ انت امير القائم؟ أنا أمير ولاية الشام. ولاية الشام مو؟ آه. ايش قد كانت عدد القوى المهاجمة؟ ماذا؟ قوى المهاجمة كانت قد عددكم؟ لا، لن أقول لك. منو كان وياك بالله؟ لا أسمعك. منو كان وياك؟ جنودي. اعطيني اسماء. لن أعطيك أسماءهم. منين دخلتوا؟ من الحدود، من اي منطقة؟ من الحدود. من يا منطقة بالضبط؟ على حدود عرعر. حدود عرعر. okay. تجهيزاتك بريطانية مو؟ ما لك علاقة بها. هاي جاي اشوف علم بريطانيا، درعك بريطاني مو؟ تجهيزاتك منين جاية؟ مين استلم تجهيزاتك؟ لن أتحدث. ما تتحدث مو؟ نعم. ماشي، تقدر تتوكل، يلا روح. أريد علاج قبله. هسه راح اعالجك، روح توكل خلاص. هل تعالجني أم أذهب؟ عالجوه حتى يذهب، okay؟ والله راح نعالجك علاج. لا سيدي، خلي يروح. انا بالعكس، احنا اسفين، نعتذر هذا ضوجناك. سوف أتحدث إلى رفاقي وأنتم اخرجوا من هذا الموقع. تمام، احنا طالعين، هاي هي، احنا راح ننسحب واحنا خايفين منكم، انتم خوش زلم. يلا توكل روح. هل أنت متأكد؟ اي متاكد، بس ان شاء الله البزوسيه ما يبعروها. توكل. تمام. الله وياك، نعتذر حبيبي خاف ضوجناك. سوف نعود لكم، سوف نعود. الخايف منه صار. سيدي هرب ورميته. لا جنب طبه مرض. يلا شباب خلينا ننسحب، يلا بسرعة الكل ينسحب، لأن ندري المستوى الزبل. يلا شباب. افتح لي الباب، افتح لي الباب، لا تسدون الباب شباب. قندرة. جاهزين؟ جاهزين؟ جاهزين. طير. تسمعني؟ ماكو اي حركة لهم؟ رقاوي حياتي منور يا بعد قلبي. شباب اللي حاب ينضم ويانا ويلعب ويانا، هسه راح اعلمكم شلون تنضمون ويانا. اي واحد عنده حاسبه حاب ينضم ويانا ويلعب ويانا، هسه راح نعلمكم شلون. راجعين لبغداد مو؟ محمد انا موجود Discord، انا mute. ان شاء الله، ان شاء الله. شلون كلاب علينا والله. طبعا هذا الهجوم كان مخطط له مبين، لان شغلتهم سيدي مو تخطيط اعتباطي. قوي، يعني مو هيك تخطيط قوي، يعني مو هجوم يعني هيك ربريرة ربريرة وراح وها هي، هجوم قوي. بس عافيه، بارك الله بكم، قدرتوا صمدتوا وما انطينا هواي خسائر. يا وغير زرفته طلق بعد شلون ما مات. سيدي يمكن لمحت حركة مال سيارة هناك. لا ما اعتقد، هي قوتهم كامله ابدناها. على اليمين ما اعرف شباب. مو لا سيدي، لا كل ما لا ماكو سيدي، ماكو كل شيء. okay. تاكد؟ تاكد لي، تاكد لي. يا فقار ما اريد يصير قريب على مواقعهم لو يوقعون الطياره. لا ان شاء الله سيدي، بس خاف دول ينسحبوا من المقر. سحقناهم سحق والله. هاي سياره. جوا جوا جوا. جانب علينا، جانب علينا. اشتبك اشتبك يا عالجي، خلي يولي. انزل لي قريب، انزل لي قريب منا، انزل لي قريب منا. هذول اللي هربوا. قاعد 50 star حياتي على الدليمي. شباب، ستارات تقدرون تدزونا. دير بالك، دير بالك، دير بالك، دير بالك، البرج، البرج. اوه، جاي يهرب، جاي يهرب، جاي يهرب. تعطيني زاوية مالته، تعطيني ال angle مالته. عاش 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 عاش. مو لازم مخلد. بعدني بعدني بعد بعد. حاول يهرب، حاول يهرب. مو انا ما عندي طلق قليل. ليش قلت لك صير قريب منه؟ مو هو الذكي جاي، ما جاي يعطيني على الزاوية اللي انا اريدها. خلل منه. والله حاول. إيه، لا، مو انت، مو انت. ايه، قدامك قدامك. قتلتك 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 قتلتهم قتلتهم. نزل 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 نزل. حركة البريرو. هذا وين راح؟ وين راح؟ هذا هذا هذا. ارفع ايدك، ارفع ايدك، اوقف، لا تتحرك، لا تتحرك، لا تتحرك. راح اطلق النار عليك، راح اطلق النار عليك، راح اطلق النار عليك. واحد، اثنين، لف سلاحك. انت كنت سايق؟ تاكدوا منهم، تاكدوا منهم. قتلتك قتلتك قتلتك. وخر وخر من السيارة، وخر من السيارة، وخر من السيارة، وخر من السيارة، وخر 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 وخر. راح احركها. وخر وخر. كفو يا بطل، كفو. بسرعة بسرعة، رجعوا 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 رجعوا. صاروا فطايس. صار فطايس حسين. بسرعة شباب، بسرعة. يلا انتحرنا بسرعة بالطيارة قبل لا تجي. يلا يلا، خلي السلاح، خلي السلاح، يلا. 54 كاروكي يا عمري كانوكي. عاش عاش عاش. شباب، كالوكي الطيار هو هذا اللي طالع 500. شباب، كالوكي اللي يعرف هذا مخلد ثقيله، نفسه مخلد ثقيلة هو كالوكي. صورة طلبات صداقه شباب، صاحبوه حتى تصيرون اصدقاء مشهور. اي شباب، اللي حاب ينضم ويانا راح اعلمكم شلون تنضمون ويانا. بالبداية طبعا نشكر كل من حيدر، احمد، تكريتي، كالوكي، امير وامجد. اخصهم بالشكر لان تعبوا ويانا خطيه اليوم، وعلوش، فوكس، وفينوم، ومحمد. نشكرهم طبعا. نهنئ محمد، اول game له اليوم، هو شخصية اساسيه، بطل ما قصر. هسه اللي حاب ينضم ويانا راح ادز لكم رابط. هذا الرابط برنامج اسمه ديسكورد، لاي واحد عنده حاسبه او لابتوب. عندك حاسبه، عندك لابتوب، تقدر تنضم ويانا من خلال هذا البرنامج. هسه راح ادز لكم الرابط مالته حتى تقدر تلعب ويانا وتتونس. وتقدرون تتابعوني على التيك توك. اسم التيك توك مالتي فقار النوري، في تيك توكوري، هذا تيك توكوري مالتي. هذا رابط الديسكورد، تقدرون تنضمون ويانا وتتابعوني. فقار فقار، ترى المتابعين يستاهلون التعب. يسترنا ثم ينادي الله يسترنا. شنو هاي؟ ماكو هيك شيء. يعني انا ليش ماكو هيك شيء. لا اله الا الله. ثواني، استخدام QR. اكو واحد فشر بالتكتيكوري. تكتيكوري منصة زبالة يعني شباب، والله ما هاي تكتيكوري مالتي. اللي حاب يعني اللي حاب يتابعني هنا واللي حاب ينضم ويانا، اللي حاب يلعب ويانا، هذا رابط الديسكورد. اي واحد عنده لابتوب حاب يلعب ويانا، هذا رابط الديسكورد. okay شباب، هذا رابط الديسكورد. ايش بي انا اليوم مصمت؟ احبكم حيل كلش يعني هواي فد نوب. لا تنسون بزر ال like، كلمة حلوة مثلكم يا حلوين يا غالي. هذا بتمنى ما قصرنا وياكم بال mission. اوه، هاي قصرنا لو ما قصرنا؟ مو شباب، هذا رابط ديسكورد. اي واحد حاب ينضم ويانا عنده اللعبة يجينا يصعد دعم فني، وان شاء الله يقدر يلعب ويانا ويتونس ونصنع community حلو جميل لطيف خفيف مثلكم انت يا خلينا ذهب. نتمنى لكم عطله سعيدة ان شاء الله. ما قربت العطلة وكل ناس عطلوا اليوم. اكو حفلة مال نجوم. اكو حفلة مال نجوم اذا حابين. ما مستحيل نفوز بها الحفلة مال نجوم. ربريرة كلش ربريري والله. اتمنى استمتعنا بالمقطع ونشكر الكل على الدعم الاسطوري. bye شباب، like شباب، like. like شباب، like. اي والله، على قولة كالوكي، like شباب، like شباب. والله مشتاقين لابو زينب ينضم ويانا للمشينات. شاء الله راح يرجع. شباب User ها disconnected ادعوا لابو from your زينب. ابو channel. زينب خطيه مريض، ادعوا له، كلش مريض ابو زينب، ادعوا له بالشفاء. بكورونا خطيه، وان شاء الله الشافه، بس شوية صحته مو يعني على قده، فيريد دعوتكم شباب. ادعوا له ابو زينب. ايوه. أحبكم. بدعاكم يا شباب. bye الله شباب. الصحة والعافية. تصبحون على خير.